العزيز، واش الحاجة اللي جابتك هنا مع ولادك في الشارع هكايا؟ في الشارع مشاكل عائليه، عندي قلت لك 15 سنة وانا في المشاكل. اي ضغوطات ضغوطات، مشاكل مشاكل مشاكل، خلاص قال لك ما تدخلش وما تسالش ودي ولادك وروح. انا راني نعاني هنا في مده 9 شهور. 9 شهور وانت هكا؟ 9 شهور كنت في السطاد، الشتاء عقبت كاع عليا، ومن بعد جيت هنايا تشوف النيلو هذا تاع الدجاج هذاك تشوف. صح خويا العزيز، صح. سؤال، البلدية عندهم dossier تاعك ولا ما؟ عندهم dossier من 2013. من 2013؟ من 2013. إيه، من 2013. ما واش الحاجة اللي خلاتك مازال ما سكنتش؟ الله اعلم والله غير، من 2013 ورقم الملف 102 normalement. صح، الاخ خدام ولا ماشي خدام؟ كنت خدام، شهرية تعرف تاع 3 ونص. يعني ما اك ما راك تعرف. اه ها ها. هاي من بعد كي قالوا لي باللي من راني حابس حاليا، دوك انا راني حابس، عندي مده وانا حابس، مانيش نخدم. معليش، نهضروا مع المدام نشوفوا معها. الحالة اللي رانا فيها ولا غير عييت يا اخي، عييت صراحه. يعني راك مع وحده ولا غير راني معاقه، يعني هاي 100%، يعني الاخوة يتفضلوا يشوفوا. ها هاني نشوف فيها. 100% معاق بصريا. normalement انت راكي في دار الاخ. ولا غير normalement قال لك الاولوية للمعاق وين راح حقوق المعاق؟ يعني اقسم بالله غير راني نعاني، عندي les fuites في عيني عنده 15 سنه، شو راني نتبع دوكا في بارني عند بروفيسور طراحي، وزاد تبعت فيا للدويره تبعي ال médecin تاعي، تما ال problème تاعي راه جاي شغل في ال corps تاعي. يعني ومن بعد الحالات ازمت، يعني هاي هذو les radios هذو اللي راني ندير فيهم à chaque fois ولا غير من عندي، يعني الزوج تاعي يعني دراهمو كاملة ما عليا. يا حليل مسكين، ودوكا ماهوش خدام. هذه ثاني هذه عند الدويره طبيبه médecin interne. هذا ثاني الملف تاعي تاع العينيه، يعني راني ناكل هادو الدواوات. هذه الدواء اخي ولا غير 14 حبه ناكلها. كاين هذه ثاني، كاين ثاني تاكلها هذه. هذيك ثاني ناكلها. هادو الدواوات كاع هذه تاكل. تاع الهشاشه، خلقت لي الهشاشه الحدة مشتا، هذا اللي جوزته في السطاد، يعني كنا في السطاد اخي ما قبل لا كنا في السطاد. الاخت، الاولاد يقراو ولا ما يقراوش؟ يقرا ولا غير عندي الطفل الكبير كامل يقرا ثلاثة متوسط. يعني dépassé ولا غير كان ما شاء الله في قرايته هذا الكبير، والثاني هذاك طلع للرابعه، يعني يا من اليوم جابوا البيت، لا الحمد لله كامل طلعوا لي. وقراو مليح تبارك لا الله. غير الحمد لله. شفتي. مدي message المسؤولة ويشوف فيك، واش حابة تقولي له؟ سيدي الرئيس، نداء لك انت، انا راني بنتك، راني اختك، راني جزائريه، انا عمي شهيد، عمي شهيد، انا وليدي الصغير هذا ماما قال لي ماما راني حاب ندخل الاشبال الامة باش ندافع على بلادي، معاقه، عندي الهشاشه، عندي plusieurs مرض. نطالب سيدي الرئيس، نطالبك بسكن، ماني طالبه والو في هذه الدنيا، المعيشة على ربي والدواء على ربي، mais السكن ما قدرنا لوش، الكريه راهي غالية. هذا ما راني طالبه منك، ساكن يأويني انا وليداتي سيدي الرئيس. بعد ما شفتوا الحالة المزريه اللي راهم عايشينها هذه العائلة هذه اللي تتكون من اب وام وثلاث اولاد صغار، ديروا في بالكم انه ثلاث اولاد صغار يقراو très bien. واش خص الدار، وهي دار وشنو اللي هي حقهم. المراة راهي معاقه مسكينه، راهي تداوي روحها، الراجل ديالها ماهوش خدام، ويبقى هما يحوسوا على ال social. ونعاود ونكرر ونقول انه ال social اللي من داير الدولة خمت في الشعب ديالها انه تعطي له الصيغة فئة تاع الشعب اللي لازم اللي محتاجه كامل. eh ben الا مشي هاد الناس هادو اللي راك تشوفوا فيها معاهم ما يدوا ال social، سؤال يبقى مطروح.